علة، واللي يصبر بعد مدة بعد مدة ينال، واللي يتقلق شي ما يحصل له، هذا كحل متربي مع الجهال. اصبر اصبر. قاعدين نحكيو على السرقة اللي الفاجعة اللي مخوفه العباد الكل في البلاصة هذه. قالوا لي انت سرقوك، في شنو سرقوك؟ سرقوني في البقر. البقر ليلتك الصقع هذا، ليلة الصقع ربطتها تحت الحجير، تحت الحجير. صرت الصبحه نلقى الكلاب، نلقى مدنين بالدواء، ونلقى الحمية المقطع، هذه البقيرة، ولقطت الدوان من السواح ومشيت للحاكم. الحاكم اشتهي يعني مكسب بقرة تخدم عليها زوالك، هزوها لي المكسبة كان هي هذه نخدم عليها، هزوها لي هزوها لي، خلوني على الضحضاح. ايش نعملوا؟ منين تعيش انت؟ منين تاكل؟ منين تاكل؟ منين تسقاط؟ يا انا لقت وليداتي مرة، لقت اللي لقت بالنهار مرة، ومرة أنا مرة وليداتي، الناس كلها مع بعض. سامحني، العشة هذه تسكن فيها؟ هذه نسكن فيها، هذه نسكن فيها، هذه الدار نتاعك؟ هذه الدار نتاعي، أو هذيك أو هاني أخرى أنا وراء العش، مفرقين كل حد ناول بنيتنا. تسكن في عشة عندك معناها مكسب بقرة زيد هزوها لك. هزوها لي، ايش نعملوا؟ هذاك هو. مشيت شكيت؟ شكيت. ايش قال لك الحاكم؟ هي قدمت قضية، قال لي أنا ها وفي علم لكن معنا عشتنا سريقة تو نعلموك. جابوني حتى لهنا، وهذيك البلايصة اللي هزوها منها قالوا بلاش، علاش خلولي خلولي شيء. باش تاخذ بقرة أخرى ولا؟ باش تناخذها، تناخذها بهمي. ما عندكش؟ ما عنديش، ما عنديش باش ناخذها. تحب تاخذ بقرة أخرى؟ إيه كان نلقى، كان نلقى ناخذ بقرة وما عنديش. نهارك بقديش؟ ايش نخدموا؟ هذا يخدموا ب 12000 12000 اش توصل. ناول بنوي، مرة انا مرة بنوي. من الصباح لليل وانت تخدم ب 10000 و 12000. هاي علاش نعمل؟ نخدم ب 12000 اش نعملوا؟ وركبي وجعتني وعيوني ما عنديش حتى عظم صحيح. اش نعمل ولدي؟ ما لقيتش شكون يعاونك؟ ما ثماش. تعاوني من هو يعاوني كان رب. شنو تطلب انت تو؟ شنو الطالب؟ هي كان طالبة، كان نلقى من يعاوني. طالبة انا ماذا بيا نلقى من يعاوني نرتاح، وانا تعب نهار كل هاجس هاد الخلوات تاني حتى كل لقت نعيش مكسب اكل بهيمة، خايف لا يزيد يزقولي. والله كان خايف لا يزيد يزقولي. بيت تعس عليها؟ انا بات نعس، بات واقفة بالواقفه. هاني ظل بات نقدي اللي نفرح نفرح ونعس. يا ضراي الطاسه ندز فيها قدام هي هكا طاسه ربطها حاجة عم بالي يشوني زاد يحدفوا فيا. يحدفوا فيك؟ هاي قلت لك نفرح والطاسه ضربت الحجرة عم بالي يحدفوا فيا، رجعت نجري. يا ولدي ما خلونيش، ما خلونيش. برشا سرقه هوني. اي برشا برشا، مش شوي. وزيد عاود عاود، راهم زاد عاود. الشيب ها هو. أنا أعظم من همي نايا. مكملين على الدنيا خير، هانا خيل. هذاك هو ولدي. اصبر وذوق من المر حتى لين يحلالك، وبلاش مر وبلاش مر ما تنالش خلاص وحالك. اصبر يلي سرقولك نجاتك، الصابر يبري من المحاين علق، ودع امرك لله لله، واللي يصبر بعد مدة ينال، واللي يتقلق شيء ما، واللي يتقلق شيء ما يحصل له. هذا كحل المتربي مع الجهال. اصبر. يعني فيه عظم العنا غادي، يعني فيه 9 حتى وجهه نغسله منها، غسله من الذكرية ما ثمش معنى الذكرية اللي يتفكر بها المان على ذريته ولا على الشيوك ولا الشي يشرب، ما يتفكرش، ما عادش يتفكر حتى شيء، ما يتفكرش حتى شيء. نرجعوا للحالة نتاعك، كيفاش تاكل انت وكيفاش تصرف زوز متر في القاطون كيفاش؟ هي اللي شنو نعملوا؟ اللي شنو نعملوا وليدي؟ هذاك هو. ترقد هوني عايشة هوني؟ والله نرقد هنا غطاي، نرقد هنا، نرقد هنا 20 نرقد هنا. شنو عطاتك تونس؟ تونس شنو عطاتك؟ واش عطاتني تونس؟ واش عطاتني؟ شنو اللي عطولي تونس؟ تنعيش فيه واش عطتني حاجة أنا باش أنا ماذا بيا يعطوني حاجة نعيش ونرتاح من العذاب الدنيا. هيك شوف الحالة. تحب تونس ولا؟ هو خلاش عنا من غير تونس، شو عنا من غيرها؟ تونس هي الكل. لا تعرف لا رئيس لا وزير لا مسؤول. ما نعرف حتى شيء، ما نعرف حتى شيء وليدي. حياتي كاملة عايشة هكا في عش. في عش، حياتي كاملة ولدي عايشة في عش. واش نعملو؟ هذيك هي الحياة، حياة برميد. حياتك كاملة عديتها تعبة؟ تعبة مريضة أنا، هاي نمشي كان بالدويات. غير ما تعب روحك. دويات ربي ودي كل دويات نمشي كان بالدويات. دويات تاع شنو؟ دويات تاع الكبير تاع كل شيء. ها؟ شكون عطاهولك الدواء هذا؟ ناخذ فيه في الفلوس. طبيب يعطيني. هذه الخضرة اللي عندك معناها؟ هي هذيك الخضرة اللي عندي. وصل حشيك. شنو طيبتي غدا؟ غدا شنو طيبتي؟ كسكسي. تراجع بيت جي. طيبت كسكسي. كسكسي. فيه اللحم ولا؟ فيه اللحم ولا؟ لا فيش اللحم. علاش؟ منين تجيب اللحم؟ منين تجيب؟ ماكش تاكل في اللحم؟ لا ساعات الواحد ياخذ نتاع المزرعة، ساعات ما ثماش. أنا حتى الدجاج ما عادش خلط عليه. من وين خلط عليه الدجاج؟ شنو تطلب تو من المسؤولين والسياسيين اللي قاعدين يسمعوا فيك تو؟ ما نطلب ماذا بيا، نطلب يعاونوني. يعاونوني. علاش كاكا قاعد في التمرميد وفي الواحد، ماذا بيا يعاونوني نرتاح وظل قاعدة مرتاحة في كل شيء. يعني رغم العيشة هذه اللي عيشتها كانت عندك بقرة تشوفيها في ربي زاد هزوها لك، ما خلوا لك حتى شيء. ما خلوا لي حتى شيء، زاد هزوها لي خلوني على الضحضاح.